السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. يا هلا ومرحبا بكم بكورس التداول الجديد، الكورس اللي راح يغير نظرتك للتداول من الصفر للاحتراف من الاساس. اذا انت جديد او جربت التداول بس حسيت نفسك طايع، فهالكورس معمول الك خص نص. راح نحكي كل شيء من الصفر، بدون تعقيد، بدون مصطلحات غريبة، وبلغة بسيطة شبابية تمشي وياك خطوة بخطوة. أنا مو هنا حتى أبيعك حلم الثراء، بس أريد أعلمك شلون تمشي صح وتبني عقلية متداول ذكي. راح نعرف شنو هو التداول وليش الآلاف الناس تدخل هذا المجال، شلون تشتغل براس مال بسيط، وشلون تتحكم بخوفك وطمعك. تابعني للنهاية وراح تشوف الفرق كبير بين البارحة وباكر إن شاء الله. جاهزين؟ يلا نبدأ أول خطوة. كورس القمة هو دورتك التعليمية الكاملة، تبدأ بيك من الصفر توصلك المرحلة الاحتراف بأسلوب بسيط وواضح، بدون إنجليزي وبدون تعقيد، وبلهجة عراقية قريبة للقلب. هدفنا توصل للقمة خطوة خطوة. تمام. مراحل الكورس: المرحلة الأولى بداية الطريق، فهم السوق، 5 حلقات للمبتدئين تماما. 1 شنو هو التداول وليش لازم تتعلمه. 2 سوق الفوركس شنو هو وشلون يشتغل. 3 منو هو الوسيط وشنو دوره. أنواع الحسابات والرافعة المالية شنو. 5 شنو هو التحليل وشلون تستخدمه. تمام يا شباب. المرحلة الثانية أدوات الصعود، تعلم ال chart والتحليل، 6 حلقات تقني وأساسي. 6 شنو هو ال chart وشلون نقراه. 7 الشموع اليابانية، السر داخل ال chart. 8 عندنا الدعم والمقاومة، أقوى أدوات المتداول. 9 الترند والقنوات، اتجاهك نحو الربح. 10 المؤشرات الفنية، إشارات ذكية. 11 دمج الأدوات والتحليل فعلي للسوق. تمام شباب. المرحلة الثالثة فتح الصفقات، خط للربح. 4 حلقات عملي ومباشر. 12 فتح صفقة خطوة بخطوة. 13 إدارة راس المال وعدم التهور. 14 العاطفة القاتلة وأخطاء المتداولين. 15 خطة عمل واستراتيجية تداول بسيطة. طيب يا شباب، المرحلة الرابعة الوصول للقمة. تمام يا شباب، مثل ما تلاحظون الوصول للقمة 3 حلقات للناس الجادة، 16 حلقة من الحساب التجريبي للحقيقي شلون تنتقل بثقة. 17 أسرار ما يحجوها شلون يفكر المحترف. 18 خطة 90 يوم للربح المستمر. طيب يا شباب، إذا عجبتك هاي الحلقة لا تنسى تنضم لقناة التليجرام، راح أخلي لكم الرابط بالوصف. تمام يا شباب، هناك أنزل تحليلات يومية، نصائح، استراتيجيات، كل شيء أنزله على قناة التليجرام، لا تنسونا، نورونا على قناة التليجرام.